دونك السلام عليكم أعزائي التلاميذ. فاليوم غادي نحاولوا نخدموا هذا ليكزيرسيس، يعني ليكزيرسيس نيميرو 11 من الكتاب المدرسي الوزيز. داكوغ. دونك دو توت فاسون حتى اللي ما عندوش الكتاب المدرسي انا غادي نخلي ليكزيرسيس هنايا في لا فيديو باش يقدر يشوفها. دونك شنو عطاني هنايا في ليكزيرسيس، نحاولوا نقراو بعدا ليكزيرسيس، حيت الفيزيك شنو كيتطلب، الفيزياء كتطلب انك تقرا ليكزيرسيس تحاول تفهم المعطيات وتفهم لوبجيكتيف من التمرين. داكوغ. دونك حنا ما ننساوش اننا في الدرس ديال لي كوندكتور اوميك يعني كنهضروا على لي ريزيستانس. داكوغ. غادي نشوفوا في هذا ليكزيرسيس فهو تيعطيني الاستعمالات. داكوغ، ليتيليزاسيون ديال لي ريزيستانس، فاش كنستعملوهم ولا لاش كيصلح لنا ولا شنو هو الدور ديالهم، بوركوا اون فابريك دي ريزيستانس. داكوغ. دونك عندي اون ديود الكترولومينيسونس. داكوغ، اون ديود الكترولومينيسونت، دونك هي هادي كينعنيو بها، هادي كتسمى لا ديود. هاد لا ديود الي الكترولومينيسونس دايرين فيها هاد جوج ديال الاسهم. شنو كنعنيو بها؟ ان هاد الجهاز، حنا مازال غادي نقراو في الدرس ديال لي ديود، غادي نقراو لي ديود. داكوغ. ان هاد الكومبوزونت ولا هاد المركبه هادي، هاد الكومبوزونت فاش كيدوز منها لو كورون الكتريك فهي كتعطيني واحد يعني كتشعل. داكوغ. بحالاش مثلا ليكزامبل ديال لي ديود هو اللي غادي تشوفوا في الصوره هنايا. ان اكزامبل، لي ديود هما اللي تيكونوا عندكم في يعني في لا تيليكوموند ديال التلفازه مثلا ديالكم. دونك تيكونوا في بزاف ديال الحوايج لي ليد. داكوغ، كيتسموا لي ليد. دو طونسيون دو فوندمون 1,7. داكوغ. دونك لا طونسيون دو فوندمون، هاد لي ديود هادو باش يقدروا يشعلوا كيخصهم واحد طونسيون مينيمال. داكوغ. كيخصهم واحد خصهم واحد التوتر. دونك كيكون عندهم واحد التوتر، ضروري خص يكون عندهم واحد التوتر مينيمال باش تقدر تخدم. الا قدرتي توفر ليها في لو سيركوي ديالك هذاك التوتر غادي تخدم. بيان سور الا ما قدرتش توفر ليها داك التوتر ما غاديش تخدم لا ديود. داكوغ. Et peut supporter, donc la diode, elle peut supporter un courant d'intensité maximale Imax égale 20 mA. Donc le maximum ديال يعني le courant maximal اللي يقدر تستحملو هاد لا ديود يدوز فيها هو 20 ملي امبير. داكوغ. دونك ما خصش يدوز فيها اكثر من 20 ملي امبير. الا داز فيها اكثر من اي ماكس اللي هو 20 ملي امبير فكتولي لا ديود كتولي كتحرق ليا. داكوغ. دونك لا ديود تقدر تحرق لينا. Donc pour protéger la diode, on ajoute en série un conducteur ohmique de résistance RP. D'accord. Donc فقلنا شنو هاد لا ديود الا درت فيها واحد اي ماكس كتساوي 20 ميلو امبير تقدر تحرق ليا. داكوغ. دونك انا الا درت هنايا درت واحد الجينيراتور ودرت ركبت معاه لا ديود ديريكتومون، لا قدر الله هاد الجينيراتور الا عطاني واحد لو كورون الكتريك اللي هو اكثر من 20 ملي امبير فهاد لا ديود ديالي غادي تحرق. داكوغ. دونك بور لا بروتيجي خصنا شي حاجه اللي بدات تحبس ليا داك التيار اولا تنقصو مثلا. داكوغ. ودونك هذيك الحاجه اللي كتقاوم ليا التيار دونك ولا كي ريزيست لو كورون هي اللي سميناها لو كوندكتور اوميك ولا لا ريزيستانس. داكوغ. دونك بور بروتيجي لاش كتصلح لينا لا ريزيستانس دابا سي بور protéger des composants. Donc la résistance كتصلح لينا في la protection. On ajoute en série un conducteur ohmique RP dite résistance de protection. Figure suivante. Donc يعني هذا الشكل هذا. أشنو طلب مني؟ قال لي déterminer la valeur minimale de RP sachant que la tension délivrée par le générateur est UG égale 9 volts. Donc هذا الجينيراتور شحال كيعطيني؟ كيعطيني 9 فولت. داكوغ. دونك شحال هي لا ريزيستانس ار بي اللي غنزيدو باش يعني تحكم ليا في هاد شنو هي لا ريزيستانس مينيمال، شنو هي اقل ريزيستانس ممكن نزيد باش شنو باش يكون عندي الكورون الكتريك اللي دايز هنايا يعني يكون قل من 20 ملي امبير. داكوغ. دونك حنا شرحنا التمرين، دابا نحاولوا ندوزو لابليكاسيون ولا الخدمه ديالو. دونك في التمرين شنو عطاني؟ دونك عطانا الشكل التالي. داكوغ. ان جينيراتور là غادي نزيدو une résistance RP et une diode électroluminescente. داكوغ. ها هي لا ديود ديالي. هنايا عندي سي لا طونسيون اللي عندي هنايا شحال.
Donc le générateur, le courant ديالي فهو غادي يخرج ليا من هنايا من لو بول بلس. دونك لا طونسيون باش نبدلها غادي نديرها لتحت. داكوغ. دونك لا طونسيون ندي بحال هكا. دونك هذه هي U ديال الجينيراتور سميناها يو جي. دونك U دو جينيراتور كتساوي ليا 9 فولت. داكوغ. بغينا نعرفو حنايا شحال هي ار مينيمال باش يدوز ليا هنايا، باش دوز ليا شنو يعني باش تخدم ليا هاد لا هاد فاش يعني فاش تكون خدامه ليا هاد لا ديود، ولا باش تخدم لينا هاد لا ديود مي ما تحرقش. داكوغ. دونك لو كورون الكتريك جاي من هنايا داخل من هنايا. هنا نديرو لا ريبريزونطاسيون هادي سي يو ار بي. داكوغ. وهنايا سي يو نسميوها ديال لا ديود نسميوها يو دي. داكوغ. ما عرفتش هما شنو سموها في التمرين يو دو فوندمون ياك. دونك pour travailler هاد l'exercice donc on va faire donc شنو بغينا نحسبو هنايا بغينا نحسبو يو ار. دونك تنعرفو يو هنايا كنعرفو هنايا يو خصنا لو ار مينيمال. داكوغ. دونك pour la détermination ديال ار بي مين غادي نحاولو نطبقو هنايا لا لوا دي دونك يعني في هاد لا مايل هادي غادي نحاولو نطبقو لا لوا ديال la sommation ou la sommation des tensions, d'accord, ou l'additivité des tensions, d'accord. Très bien. Donc هنايا شنو تيقول لي التمرين كيقول لي ان ولا لا loi d'additivité des tensions, additivité des tensions. Donc عندي لا مايل مسدودة donc circuit مسدود. Ça veut dire quoi? Ça veut dire ان UG ديال الجينيراتور لا طونسيون اللي غادي يعطيني الجينيراتور سي غتساوي ليا لا طونسيون ديال لا سوم ديال لي طونسيون دي ريسيبتور. دونك لو جينيراتور هادو لي دو ريسيبتور. دونك عندي يو دي سميناها يو دي بلس يو ار. داكوغ. تري بيان. دونك في لو فونكسيونمون ديال هاد يعني ديال هاد لو سيركوي يو جي عطاوها ليا هي 9 فولت و يو دي كنعرفوها هي 1.7. دونك نقدرو نحسبو يو ار. دونك يو جي موان يو دي فهي كتساوي لينا يو ار بي. دونك لابليكاسيون نيميريك شنو غتعطيني 9 موان 1.7 ايكال ا يو ار بي. دونك اللي هي 7.3 كتساوي ليا يو ار بي. D'accord. Donc la tension اللي غادي تكون عندي دونك لا طونسيون اللي عندي او بورن ديال هاد لا ريزيستونس فلقيناها انها هي 7.3 فولت. داكوغ. لقينا عندها اون طونسيون دو 7.3 فولت. تري بيان. دابا شنو بغينا حنا نحددو؟ بغينا نحددو لا ريزيستونس ار بي. دونك لا ريزيستونس ديال هاد الكوندكتور اون سي ولا على حساب لا لوا دوم. دونك نديرو باش نعقلو على لي لوا. دونك لا لوا دوم شنو كتقول لينا؟ كتقول لينا ان او بورن ديال واحد لا ريزيستونس ولا واحد الكوندكتور اوميك. دونك او بورن ديال ريزيستونس ولا كوندكتور اوميك راه عندي لا ريلاسيون لا طونسيون او بورن كتساوي ليا سي ار بي فوا اي. داكوغ. Ça veut dire quoi? Ça veut dire ان ار بي غتساوي لينا U RP sur le courant I. حتى لهنا مزيان؟ تري بيان. اشنو بغينا دابا حنايا؟ بغينا ولا selon l'exercice دونك قال ليا déterminer la valeur minimale. دونك اقل فالور ممكن تاخدها هاد R. اقل فالور يعني اصغر قيمة ممكن تاخدها. داكوغ. sachant que la tension ديال هذا هو UG هو 9. دونك شنو هي اقل قيمه ولا اصغر قيمه خصنا نديرو هنايا؟ خصني ندير اصغر قيمه اللي غادي ندير هنايا هي اللي تخلي ليا لو كورون يدوز بلا ما تحرق ليا لا ديود. وقلنا لا ديود سولون هنايا لي نونسي ديال ليكزارسيس فوقاش غادي تحرق لينا فاش توصل لاي ماكس، فاش تفوت اي ماكس. دونك يعني الا وصلت اي ماكس هذاك هو اقصى كورون ممكن تخدم به. داكوغ. دونك اقصى كورون ممكن تخدم به لا ديود هو داك اي ماكس اللي عطاونا في لي كاركتيرستيك ديالها. دونك باش ناخد انا اصغر قيمه ديال لا ريزيستونس غناخد لا ريزيستونس اللي تسمح ليا
أنه يدوز ليا هنايا إيماكس. هاي نديرو نسميوه كدا إيماكس اللي تسمح ليا بإيماكس. داكوغ، ما نقدرش ندير شي ريزيستونس قل من هادي. الا درت ريزيستونس قل من هادي اللي غادي تسمح بمرور ايماكس، الكورون اللي غيدوز غيولي كثر من يعني فايت ايماكس، وبالتالي غادي يمشي غادي يحرق ليا لا ديود ديالي. داكوغ، اي دونك نستنتجو ان ار بي مين شحال غتساوي ليا؟ سي قلنا يو ار بي اللي حسبناه، دونك يو ار بي حسبناه سي 7.3 sur Imax اللي عطاوني في l'exercice، donc c'est 20 ملي أمبير. و بيان سور غادي نرجعها أنا 20 ملي أمبير باش نرجعها لأمبير، غادي نحيد ولا نضربها في 10 موان 3. داكوغ، اي جو كالكول هنايا ار بي مين. سي نو كالكولون غادي نلقاو القيمة ديال لا ريزيستونس، يعني لا ريزيستونس مينيمال اللي تسمح ليا بلو فونكسيونمون ديال وبعد التطبيق العددي فكنلقاو دونك 365 اوم. داكوغ، دونك سي هادي هي لا فالور مينيمال، سي لا فالور مينيمال اللي نقدروا نحسبوا بها اولا اللي نقدروا نستعملوها باش لو كورون هنايا اللي غيدوز لي هنايا ما يفوتش 20 ملي امبير، وبالتالي ما تضيع لياش هاد لا ديود. داكوغ، دونك شنو هو الهدف من ليكزارسيس؟ سي كو اننا نعرفوا ليوتيليزاسيون ديال لا ريزيستونس، كيفاش كنستعملوا لا ريزيستونس. دونك اولا الا كان عندي مثلا عندي اون ديود وعندي ان جينيراتور وبغيت نخدم بهذاك الجينيراتور نخدم لا ديود، دونك خصني نمشي نعرف اول حاجه شمن ريزيستونس غادي نختار باش لا ديود ديالي ما تضيعش. داكوغ، دونك لقينا هنايا عندنا ولا بهاد لا ميثود هادي يعني بلي لوا ديال الالكتريسيتي، لقينا ان لا ريزيستونس اللي ما خصناش نفوتو هي 365 اوم. وبيان سور بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم لاشين ديالنا. والحاجه اللي مهمه هما الاسئله ديالكم اللي توضعوا لي في لي كومونتير ديال لا فيديو، انا كنقرا لي كومونتير كاملين. دونك يكونوا اسئله ولا الحوايج اللي بغيتو اننا نديروهم يعني من هنا لقدام في لاشين. ونتمنى لكم التوفيق.